تخيل إنك في مطعم وتبغى تقول أريد ماء. وش تقول بالإنجليزي؟ فكر شوي. تقول I want water، يعني أنا أريد ماء. طيب لو الشيء مو مجرد رغبة، أنت تحتاجه فعلا، نستخدم كلمة ثانية. I need water، يعني أنا أحتاج ماء. ركز في الفرق. I want water، أنا أريد ماء. I need water، أنا أحتاج ماء. الحين دورك. كيف تقول أنا أريد قهوة؟ وقف المقطع وجاوب. الإجابة I want coffee. ممتاز. وكيف تقول أنا أحتاج مساعدة؟ الإجابة I need help. إذا حسيت أنك تفهم بالطريقة هذه، أنا مرتب لك الدروس من الصفر خطوة بخطوة في المنصة، وفي عرض حاليا عليها. الرابط موجود في البايو.